باش نعمل جينواز، باش نوريكم جينواز كيفاش نعملو. جينواز هذايا يعملوه المحترفين. باش نبدا بثلاثة كعبات عظم نحطهم في ال mixeur. نحط كيس ونص من نفس الكيس، كيس ونص سكر، هذاك الكيس وهذا نص كيس. نحط بنفس الكيس كيس حليب، كيس زيت، sachet سكر vanillé، sachet خميرة تاع جاتو، المكونات هذوما تنجموا تزيدوهم اي arôme نتوما تحبوا عليه، fraise، vanille، banane، اللي تحبوا عليه نتوما. انا اخترت اني نزيدو شوية قشور نتاع برقدين باش يجي فاوح الجنواز نتاعي، تجي فاوحه بالبرقدين. وباش نحط شوية خل، هذايا اختياركم نتوما تحبوا تحطوا ولا ما تحبوش. انا نحط شوية خل، نكتشن خل باش ينحيو الريحة نتاع العظم. توا باش نزيد مغرفه صغيرة جيلك. جيلك هذايا تلقاوه في المحلات اللي يبيعوا مستلزمات الحلويات، هذا جيلك. تحبوا ما تحطوش جيلك ولا ما عندكم جيلك ماهيش مشكلة، ما تحطوهش. انا نحط مغرفه صغيرة. الجيلك هذا يحسن الجينواز، يخليها تخمر بالكدا وتجي هشوشه من داخل. كما قلت لكم اختياري، تنجموا ما تحطوهش. توا نحط المكونات نتاعي في ال mixeur ونسكر عليهم ونخليهم يدوروا شوية في ال mixeur، ومن بعد نوريكم باش نعمل. توا هذوما المكونات نتاعي بعد ما حطيتهم في ال mixeur، صبيتهم توا في bol، وباش نزيد عليهم الفرينة. نفس الكيس اللي قصت به الحليب والزيت نقص به الفرينة، نحط 3 كيسين فرينه، نصفيهم. نزيد الكيس الثالث، هذا الكيس الثالث، توا نحرك بالمغرفة بشوية بشوية، ندخل الفرينة في الخليط. خلطت شوية الخليط اللي عملته. كيف ما قاعدين تراو الفرينة مصفيه، معناها ما فما حتى كعابر، ما تلقاوها صافية. توا خذيت ال moule مدورة باش نحط فيها الجنواز نتاعي تيب. دهنتها بشوية زيت. وتوا نبدا بشوية بشوية صب الخليط اللي عملته. هذه الجنواز نتاعي حاضره توا باش نحطها في ال four على 180 درجه، وما نحلش عليها ال four قبل 4 دراج، خاطر كي نحل ال four قبل 4 دراج تيح لي، هي وقتها قاعدة تخمر وتعلى، كي نحل قبل 4 دراج تيح، donc خليها 4 دراج تطيب، ومن بعد نحل وقتها نبدا نشوف فيها طابت ولا مازالت. هي normalement تقعد نص ساعة على 180 درجه، ما تزيدوش اكثر من 180 درجه خاطر تتحرق. هذه جنواز حضرت، خليتها بردت شوية باش نجم نخرجها facilement من القالب. ما قعد لي توا كان باش نقسمها.